السلام عليكم. الناس اللي كيسولوا على الزيت ديال البلاد ديال هذا العام هذا، احنا جبنا لكم الزيت. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على زيت العود، كما قلنا لكم راه كنقدروا نبيعوا لكم من ايترو حتى ل 5 ايترو، وراه زيت البلدية ديال هذا العام ديال المغرب. وهذا ال pack فيه ايترو ديال الزيت ديال العطاويه ديال البلاد، زائد كيلو عسل ديال الاعشاب، كيلو ديال عسل ديال الزعتره، كيلو عسل ديال الدغموس، زائد كيلو ديال املو باللوز واركان اللي مطحونين بالطريقة اللي تقليديه. بطبيعة الحال باش تكون الباقه متكاملة زدنا لكم ثلاثة ديال الهدايا: عسل كوكتيل ديال الشهده، وهذا املو هذا زدناه لكم باش الناس يعرفوا الفرق بين املو ديال الكاوكاو واملو ديال اللوز، زائد 450 غرام ديال الحريره البلديه. وهاد الباقه هذه كتبقى لكم بطبيعة الحال غير ب 650 درهم شاملة التكاليف، كتوصلك حتى لباب الدار. معلومة مهمة بزاف، الطلب ديال pack ديال فطور بلدي كيتم غير عبر المواقع الرسمية ديالنا او الارقام اللي كتظهر لكم في الشاشه. اي رقم او جهة اخرى راه ما عندها حتى علاقة بينا. تعاونية كروم غير مسؤولة على اي طلب خارج على هذه الارقام اللي كتبان لكم في الشاشه. تفاديا يتم النصب عليكم بالاسم ديال تعاونية كروم الفلاحيه، ومن باب الشفافية ملي توصلك الطلبيه خاصك تشوف ال pack مزيان قبل ما تخلص. الا ما عجبكش المنتج من حقك ترد الطلبيه مباشرة مع الموصل بلا اي التزام، وهذا الشيء راه مشروح كامل في الموقع ديالنا، وحنا دائما في الاستماع لاي استفسار او ملاحظة. ودابا ما علينا غير نقول لكم مرحبا بكم كاملين، طلبوا الطلبيات ديالكم، الاداء عند الاستلام والتوصيل راه فابور حتى لباب الدار. مرحبا بكم كاملين.